يا اخوان لو سمحت لو سمحت ها سواق امسك اسحب اثباته بعد نتفاهم معه بعدين اسحب اثباته خليكم يا اخوان يا اخوان يا اخوان هيا ابوي هيا ابوي هيا ابوي هيا ابوي هيا ابوي هيا ابوي اللهم اغفر له اللهم اغفر له ويستغفر ونقيه ونقيه والخطايا ويغفرهم دارا خيرا من داره خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخلهم من مغيثك ويستعيذه من عذاب القبر وعذاب النار. الله عزاكم عظم الله اجركم. امين امين. سوارك فرصة. तो सुनाई चलना नहीं पे मियाँ साहब हरम से निकल रहे हैं। الميت زي حرمة الحي الله يرضى عليك. تصور لي قال له انه حي بيرضى انك تصوره كذا. بارك الله.